أهلا وسهلا بكم مرة ثانية في حلقة اليوم. أريدك تتخيل معي، أريدك ترجع بذاكرتك ليناير 2020 وبداية عقد جديد من الزمن. تتذكر بإيش كنت تحلم؟ عن نفسي حلمت وكنت مخطط أسافر تايلاند مع زوجتي وأولادي، استجمام لي ولشريكة حياتي وترفيه للأولاد الحلوين. وكنت موفر شوية فلوس عشان عرس أخوي، وزوجتي بعد موفرة فلوسها عشان الفستان. كنت متشوق للمة العائلية الكبيرة في رمضان مع أشهى الأكلات والحلويات. كنت مخطط أفتح مقهى كرك في الحلة عندنا، وفجأة طلع لنا فيروس كورونا وغير كل شيء حوالينا. ماشي تايلاند، ماشي عرس، ماشي لمة رمضانية، وماشي مقهى كرك. طبعا ما لازم يكون عندي مقهى عشان استانس بالكرك في بيتي. الله الله، إيش هالتضبيط؟ شكرا. وأنا متأكد أن أنت كان عندك بعد مخططات خاصة فيك. بكل أمانة شيء واحد كان إيجابي لما ظهرت كورونا: توفير الفلوس. خلونا نلقي نظرة ثانية على توفير الفلوس في الأعوام القادمة. التغيير الأكبر هو إنه إذا بقى دخلك مثل ما هو، احتمال إنك لاحظت الحساب المصرفي يزيد بشكل ما صار قبل كده، لأنه ما في أشياء كثيرة تصرف عليها. اللي أريد أقوله إنه حلو يكون عندك مدخرات وفرتها، ويمكن لاحظت بعد إنك كنت تصرف فلوسك في السابق على أشياء ما لها داعي، صح؟ يعني نقدر نقول بأن الجائحة اللي الكل مستاء منها هي بكل وضوح وقت مناسب جدا نوفر فيه فلوسنا، حتى إذا كنت تكسب أقل من قبل. تقدر تستغل هالفرصة وتخصص مبلغ صغير من راتبك كل أسبوع أو شهر للتوفير، مهما كان المبلغ صغير، حتى ولو 10 ريالات. المهم إنك تبدأ وتوفر فلوسك. بتلاحظ بأنك تصرف أقل وأقل تدريجياً، وهذا معناه زيادة في التوفير بعد. واحدة من طرق التوفير في البنوك: الوديعة الثابتة. يمكن الاسم ما كثير يحمسك، لكن بأمانة هي فعلا مثيرة للاهتمام. بهالطريقة تعتبر إنك وافقت تقرض فلوسك للبنك. مثلا نقول إنك حطيت مبلغ 3000 لمدة 12 شهر، يعني سنة. في المقابل البنك بيدفع لك نسبة معينة خلال 12 شهر كشكر وتقدير على القرض. شيء أكيد إنك خلال ال 12 شهر ما بيكون عندك إمكانية تصرف ريال واحد من الوديعة، بس في الواقع هي طريقة ذكية تستثمر فيها فلوسك بجدول معين، ويدينك ما تشريك إنك تصرف هالفلوس اللي وفرتها. الحين بعد ما خلينا فلوسك تستثمر بطريقة جادة، تعال نتكلم عن تطوير استراتيجية التوفير. طيب، هذا يعتمد على وضعك. أول شيء تسويه هو إنك تبدأ بتدوين المصروفات. في تطبيقات كثيرة ومجانية موجودة ممكن تساعدك في هالخطوة. بتعرف أنت وين تصرف فلوسك كل أسبوع، وهذا يعتبر إنجاز أصلاً. ثاني شيء إنك تشوف طرق تخليك تصرف أقل يومياً. لازم تواجه التحدي. إنك تقلل من مصروفاتك بنفسك أسهل طبعاً من إنك تحصل زيادة في الراتب، وخصوصاً في أوقات الأزمات مثل اللي صاير الحين. استراتيجية ثانية ممكن تسويها إنك تقتطع مبلغ التوفير مقدماً. تقدر تسوي هالطريقة بتحويل مبلغ ثابت من الراتب من حسابك الجاري لحساب التوفير كل شهر أوتوماتيكياً. بعد كذا تقدر تدفع كل مصاريفك بأريحية، بس تكون وفرت لنفسك أول شيء. البطاقات الائتمانية منتج جميل ومفيد لكثير من الأشخاص، وتعني إن البنك يعطيك بطاقة فيها مبلغ محدد كقرض، وبإمكانك تصرف منه وترجعه بعد فترة معينة عشان ما ياخذ عليك البنك فوائد.
في حالة إنك تأخرت في الدفع بيكون عليك فوائد عن كل يوم تأخير. عشان كده نصيحة من أخوك، فكر مرتين قبل لا تستخدمها. حط في بالك إنك تتقاعد في يوم من الأيام. نحن نكبر كل يوم بدون ما نحس. صحيح إن مكافأة نهاية الخدمة تعتمد على جهة عملك، وفي ناس كثير يعتقدوا إن أمورهم طيبة لين آخر يوم في عملهم، وبعدين يكتشفوا إن راتبهم بعد التقاعد أقل من توقعاتهم. مفاجأة. في نهاية المطاف، التوفير ما ممكن يكون فكرة سيئة إطلاقاً. وجود مبلغ أنت وفرت على صوب معناته إن إذا صار ظرف طارئ لا سمح الله ممكن تساعد نفسك بنفسك وبسرعة، وكذلك تغتنم أي فرصة استثمار حقيقية تصادفك. ومثل ما يقول المثل، صاحب الفلس صياد. وبعد إذا فكرت تاخذ قرار كبير في حياتك، مثل إنك تشتري بيت أو إنك تتزوج، فبتحصل إن الموضوع أسهل بكثير بدون أدنى شك. إذا بعد كنت تحتاج إنك تاخذ قرض، فلوس التوفير أكيد بتخلي القرض هذا أصغر وبتسدده أسرع. الحين إحنا مستفيدين من الجائحة لأنها خلتنا نصرف على الأشياء المهمة وبس، وعرفنا الأشياء الثانوية اللي ما كانت تستاهل صرف. لكن خلي بالك، في أشياء ظهرت بقوة خلال هذه الفترة وممكن تكون مكلفة على المدى البعيد، مثل التسوق الإلكتروني، الطلبات من المطاعم، ومواقع وبرامج الأفلام والمسلسلات، وترميم البيت، وغيرها من الأشياء الكثيرة. التوفير يا جماعة شيء رائع. وفي نهاية الحلقة أريدكم تركزوا على نصيحتي، لازم تبدأ التوفير من اليوم. صحيح إن هذه الجائحة لعوزتنا، بس خذها كتجربة إيجابية من ناحية توفير الفلوس. إذا ما وافقتني الرأي من فضلك خبرني عن وجهة نظرك في موضوع الحلقة من خلال التعليقات تحت، وانضم إلينا مرة ثانية في حلقة الأسبوع الجاي عن إدارة النشاط التجاري في هذه الأوقات الصعبة. تحياتي، سلام.